السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم بنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. الفيديو تاع اليوم هو هذا اللون تاع الصبغه اللي راح يخرجك توب وبوبيه، حتى ولا كنتي بلوندا ولا كنتي سمراء راح يخرج لك هاد لا كولور. حتى اذا كنتي دايره خلوطه في شعرك راح يغطي لك كامل الخلوطه بهذا الميلونج تاع لوريات، فقط من صبغات لوريات، بدون مرحله اولى ولا ثانيه، بدون ديكاباج او سحب اللون. يعني راح نخرجوها بالصبغه فقط. هذا الميلونج راكم طلبتوه مني بزاف في التعليقات، وحبيت نلبي لكم الرغبه تاعكم ونهضر لكم عليه ونفهمكم بزاف في لي ديتاي. هنا البنات بسم الله على بركه الله، ما تنسونيش برك بدعم القناه هكا باش يوصلكم كل ما هو جديد، وديما نجيب لكم غير جديد، وفعلوا الجرس بيان سور هكا يوصلكم الاشعار فور ما نحط الفيديو. ونتمنى من كل وحده كي تجرب الميلانج تجي تخلي لي رايها في التعليقات هكا باش باقي الاخوات يفهموا بيان ويكون عندهم يعني ثقه في الميلانج هذا ويروحوا يجربوه ديريكت. نبداو البنات على قاعده الشعر، راح نتكلموا على قاعده الشعر اللي راح يصلح عليها هذا الميلانج. اولا اذا كنتي دايره ديكاباج وعندك بزاف الوان في شعرك، يعني برتقالي واصفر والى اخره، راح يغطي لك كامل الخلطه اللي راهي في شعرك. اذا عندك ليماج شارجي ولا بالياج ولا ليماج العاديين صفوره بيوضه كيما كانوا، راح يغطي لك هاد الميلونج وراح يخرج لك لون بزاف شباب. وبالك تروحي تفاسي الديكاباج تاعك، عفوا البالياج تاعك ولا ليماج، قبل ما ديري هاد لاكولور بالعكس خليهم راح يضويو لك لاكولور وراح يخرجوا زوج الوان متناسقه بالبزاف مع بعض، وراح يخرج لك لون من اروع ما يكون. ايضا البنات اللي عندهم قاعده الشعر تاعهم اسود طبيعي، جامي ما صبغت شعرها، راح يخرج لها هذا الميلونج. وايضا اي وحده في شعرها الشيب، سواء الشيب العنيد او الشيب العادي، راح يخرج لها هذا الميلونج. لكن فقط كاين ملاحظه من بعد ولا تعديل بسيط باش نخرجوا ميلونج شباب على اصحاب الشيب. وايضا اللي صبغي شعرهم في درجه العسلي او الاشقر الفاتح راح يخرج لك هذا الميلونج. اولا عندنا تيوب من 11 بلون سوندغي في لوريات، راح نحتاجو رقم 11. وايضا راح نحتاجو رقم 37 واللي هو ميال عسلي في لوريات ايضا. هنا الكمية تختلف ما بين اللي عندهم الألوان الفاتحة وما بين اللي عندهم الشيب العنيد. فهمتوني البنات؟ هنا بالنسبة للكامل اللي عندهم قاعدات الشعر اللي ذكرتهم من غير تاع الشيب، عندكم علبة كاملة من رقم 11 وعلبة كاملة من رقم 37. راح ندو علبة. واللي تقولي انا شعري قصير وخفيف مالفا نصبغ غير بعلبة واحدة، نقول لك راح تدي منهم نصف. ولوكسيدون 30 فوليوم قارورة كاملة هكا. الا ديتو زوج قارورات، عفوا دو تيوب، راح تدو زوج قارورات تاع اوكسيدون. اذا ديتو النص راح تديو قارورة كاملة تاع لوكسيدون 30 فوليوم هكا البنات. بالنسبه للي عندهم الشيب وسختو الشيب العنيد، يعني تقريبا 100% تاع الشيب، هنا البنات راح نقول لكم راح تدي علبه كامله من رقم 37 هكا، مع نصف علبه من رقم 11. يعني علبة كاملة رقم 37 ميال عسلي مع نصف علبة من رقم 11. وراح تديو قارورة ونصف قارورة من أكسيدون 20 فوليوم 20 فوليوم. يعني ما راحش تديو التيوب كامل تاع الرقم 11، راح نديو منه نصف فقط. أما بالنسبة لتاع 37 فراح ندوه كامل، سواء كان شعرك خفيف ولا ثقيل. المهم هذه هي الميلانج اللي لازم نديروه اصحاب الشيب. كيفاش راح نبداو نصبغوا لاصحاب الشيب؟ نبدا بكم، راح تبداو من لاغاسين وتجو هابطين، يعني من الجذور حتى الاطراف، صبغوا كلش في ضربه واحده، وعسي شعرك من 35 دقيقه حتى 45 دقيقه هكا البنات. بالنسبه للي عندهم قاعده الشعر الاخرى اللي ذكرتها مقبل، ملاحظه البنات، ما عدا الكستنائي الغامق اللي صابغه شعرها بكستنائي غامق ما تشقيش ديري هذا الميلانج باسكو مش راح يخرج لك. اذا كان شعرك شاتن فونسي طبيعي راح يخرج لك حبيبتي اكيد. كما قلت لكم البنات نرجعوا للموضوع تاعنا.
بالنسبة للبنات اللي قاعدة الشعر تاعهم عادية، فراح تصبغي 1 سنتيمتر بعيدا عن الجذور. هكا البنات كيما متعودين في كل صبغة، لأنه دايما الجذور يكونوا دافيين سخونين، راح تخرج صبغة ليه وكأنه راكي قاعدة تحت الكاسك هكا. ايبا راح نحيو هذيك الان سنتيم، نصبغو كامل الشعر. كي تبقى لك ربع ساعة باش تغسلي شعرك، كملي ابليكي صبغة على باقي الشعر. وهنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو. بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في رباحتكم، نحبكم بزاف بنات. ما تنساوش برك دعم القناه بجيم وابوني، خليوا لي رايكم في التعليقات، وسلام.